ممكن الجمال ده كله يتحسد يا ناس؟ انا في البيت اهو والله، يا رب اللي بيقول عليا كده يروح هو الانعاش، بعد الشر عليا من الانعاش يا جماعه. معقوله كل الناس اللي بتحبني وبتدعي لي دي وهروح الانعاش؟ ان شاء الله يا رب لا، والنبي يا رب لا، انت عالم بيا، والنبي يا رب لا، يا رب اللي يكرهني هو اللي يروح الانعاش. لو اني بعد الشر برضه انا ما اتمناش لحد يروح الانعاش، وربنا يشفي كل مريض. ماني كريسمس، هابي نيو يير، كل سنه وانتم طيبين وانا في الحلاوه دي. شكرا، نكتفي بهذا القدر. واللي بجمالي تفعل افعالي، واللي مش عاجبها من شعرها اجيبها. الحلاوه دي ايه يا فوفا الجمال ده؟ بسم الله ما شاء الله، بيحسدوكي هتعملي ايه؟ الجمال اللي عندك ده مش عند حد، هنعمل ايه؟ هتقطعي نفسك يا فوفا؟ الله اكبر، خمسه وخميسه عليكي في الجمال اللي انت فيه ده. ايه الحلاوه دي؟ ايه الحلاوه دي؟ عسل يا اخواتي، عسل نايح كده. الله هو اكبر عليكي، الله هو اكبر عليكي وعلى جمالك. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله عليك. انا قلت كل اللي فيكي. يلا خمسه مو خمسه ونيو خمسه، يلا بقى. وايوه بقى، نكتفي بهذا القدر.